أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 24 من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ولا زلنا في التربية الاجتماعية، وننتقل اليوم إلى آداب الطعام. بادئ ذي بدء، إن صح أن الإسلام هرم مقسم إلى 4 أقسام. القسم العلوي العقيدة، وأخطر شيء في الدين العقيدة. إن صحت صح العمل، وإن فسدت فسد العمل. إن صح العمل سلم الإنسان وسعد في الدنيا والآخرة. القسم الثاني قسم العبادات، لأن الإنسان كما قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، لأن الإنسان مخلوق لعبادة الله. فالصلاة عماد الدين، والصوم والحج والزكاة. والقسم الثالث قسم المعاملات: البيع والشراء والزواج والطلاق والكفالة والحوالة. أما القسم الرابع، الأول العقيدة، الثاني العبادات، الثالث المعاملات، الرابع الآداب. والآداب شيء متميز جدا في الإسلام. أقول لكم هذه الحقيقة: المؤمن لا يعرف من صلاته وصيامه وحجه وزكاته، يعرف من آدابه. الشيء الصارخ المتميز: إذا أكل، إذا جلس، إذا تكلم، إذا سار، إذا ألقى كلمة، يعرف بالأدب. فالأدب أصل من أصول الدين. لذلك حينما سئل عليه الصلاة والسلام عن هذا الأدب الرفيع قال: أدبني ربي فأحسن تأديبي. أيها الإخوة، لكن سوف أوضح لكم حقيقتين دقيقتين. الحقيقة الأولى أن الآداب تعرف بالتعليم وتعرف بالصبغة. كيف؟ تقول لابنك الصغير: يا بني كل بيمينك، تعليم. كما قال عليه الصلاة والسلام لأحد الأطفال: قال له: كل بيمينك، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. تعرف بالتعليم. لكن الآن لو ارتقينا إلى درجة أرقى، الإنسان حينما يتصل بالله، ورد أن مكارم الأخلاق مخزونة عند الله تعالى، فإذا أحب الله عبداً منحه خلقاً حسناً. كيف؟ للتوضيح: أنه إنسان قبل أن يتوب مدمن على سماع الأغاني، وفي بعض الأغنيات متعلق بها تعلقاً مذهلاً، فلما تاب إلى الله الشرع يأمره أن يمتنع عن سماع الأغاني، لم يسمع الأغاني. لكن لو أن هذه الأغنية المفضلة عنده استمع إليها عرضاً عن غير قصد، في فرق بين سمع واستمع. سمعها، استمعها في معصية، يعني جلس واستمع. أما راكب سيارة
ظهرت هذه الأغنية في السيارة يطرب لها مع أنه تائب، لكن بعد حين، بعد أن ترتقي نفسه إلى مستوى الشرع يمقتها. في حالة هو تائب، تعلم أن سماع الأغنيات حرام فامتنع، هي حالة. لكن بعد أن اتصل بالله عز وجل وشرف قلبه بمعرفة الله انتقل لحالة أرقى. فالبطولة أن ترتقي بنفسك إلى مستوى الشرع، أن ترتقي بنفسك إلى مستوى الشرع. ورد: نعم العبد صهيب لو لم يخف الله لم يعصه. يعني أحياناً باتصالك بالله وإقبالك عليه تصطبغ بالكمال. وهذا الكلام يسوقني إلى كلام دقيق. هناك فطرة وهناك صبغة. كل مولود يولد على الفطرة، أي مولود على الفطرة. الفطرة تعني أن تحب الكمال. نحن جميعاً والمسلمون جميعاً وأهل الأرض جميعاً من آدم إلى يوم القيامة مفطورون على الكمال. ولولا هذه الفطرة لما كان هناك عذاب نفسي إطلاقاً. هلأ أكبر مرض منتشر بالعالم الكآبة. ما الكآبة؟ خروج عن مبادئ الفطرة. لا في دين ولا في رادع ولا في مبادئ ولا في قيم، لكن في فطرة. لذلك هذا الفندق بألمانيا كتب على السرير: إن لم تنم هذه الليلة فالعلة ليست في فرشنا إنها وثيرة، ولكن العلة في ذنوبك إنها كثيرة. الإنسان حينما يتجاوز مبادئ فطرته يعذب. بتسمي العذاب كآبة؟ ممكن. بتسميه انهيار داخلي؟ ممكن. بتسميه شعور بالنقص؟ ممكن. بتسميه ضيق؟ ممكن. الإنسان حينما يخرج عن مبادئ فطرته يعذب. بالمقابل حينما يتصل بالله عز وجل، دقيق، تصطبغ نفسه بالكمال. الفطرة أن تحب الكمال لا أن تكون كاملاً. والدليل أن اللصوص إذا سرقوا مالاً يقتسموه بالعدل بينهم. العدل فطرة لأنه بعدين يا ربي تستر. الإنسان لو انحرف عنده فطرة. يعني أحياناً المنحرف أشد الانحراف عند الزواج يبحث عن فتاة شريفة. أحياناً يكون موقع الإنسان مكافحة الدين، يبحث لبنته عن مدرسة إسلامية. في تناقض شديد جداً. الموقف الثاني فطرة. كل مولود يولد على الفطرة. لولا أنك تحب الخير لما تعذبت من فعل الشر. لولا أنك تحب العدل لما شعرت بضيق إذا ظلمت. لولا أنك تحب الرحمة لما تضايقت إذا قسوت. أبداً. الأمراض النفسية خروج عن مبدأ الفطرة. لكن الذي أتمنى أن يكون واضحاً: ما من أمر أمرنا الله به، أعني ما أقول بشكل مطلق، ما من أمر أمرنا الله به إلا ركز في فطرتنا محبته. لذلك لمجرد أن تتوب إلى الله وأن تصطلح معه وأن تقيم أمره بتحس براحة ما توصف. تحس براحة لا توصف، كأن أثقالاً كالجبال أزيحت عن كاهلك، لأنك اصطلحت مع فطرتك. حتى العوام يقول لك ارتحت، وزعت التركة بالعدل.
ارتاح. وحينما يظلم يغلي. فالإنسان إذا كان أناني بالتعبير الشائع، فإذا أطاع الله أراح نفسه. شوف الصادق يتمتع بصدقه، المنصف يتمتع بإنصافه، الكامل يتمتع بكماله. والله حتى أقول لكم، لو لم يكن هناك يوم جزاء، الذي استقام على أمر الله يكافأ في الدنيا الراحة النفسية. لذلك إن الله يعطي الصحة والذكاء والمال والجمال للكثيرين من خلقه، ولكنه يعطي السكينة بقدر لأصفيائه المؤمنين. والله أيها الإخوة، في بقلب المؤمن من الأمن والسلامة والراحة والسعادة والسكينة والتوازن والإطمئنان ما لو وزع على أهل بلد لكفاهم. يعني الإيمان مرتبة عالية جدا. يعني للتقريب، مركبة، أحدث مركبة 2008، أغلى مركبة من أرقى معمل، امشي بها على طريق وعرة، صخور وأكمات وحفر نتوءات، تسمع أصوات، تسمع تعسر بالمشي، أصوات اصطدام بالأحجار تخرج من جلدك. سر بها على طريق معبد، يا الله، انسياب بالحركة، سرعة، أصوات ما في أبداً، لأن هذه المركبة صممت للطريق المعبد. وأنت تزوجت، تجلس مع زوجتك وقد أكرمك الله بها وفق المنهج، وتصلي قيام الليل، هي وفق المنهج. أما لو أدرت حديثاً مع امرأة لا تحل لك ولم تكن مطبقاً لمنهج الله في هذا الحديث، تحس بضيق. أنت لو في حساسية، بالتعبير الجديد شفافية، بتحس لما بتغلط أنه أنت هناك حجاب بينك وبين الله، لأنه أنت مبرمج، بتعبير آخر مولف، بتعبير آخر مفطور، بتعبير آخر مجبول. مفطور، مجبول، مولف، مبرمج على طاعة الله. فإذا أطعته اصطلحت مع فطرتك وسعدت في الدنيا والآخرة. وإذا عصيت الله يقع انهدام داخلي، شعور بالنقص، شعور بالظلم. الذي يظلم إحدى زوجتيه له صفات عجيبة، قاسي جداً بصير، يضرب سريعاً، مختل توازنه من الداخل. هذه الفطرة. فالآداب تتوافق مع الفطرة، والأعمال المنافية للآداب تتناقض مع الفطرة. أما الصبغة، الفطرة تحب الرحيم، أما الصبغة تصبح رحيماً. الصبغة إيجابية، الفطرة محبة فقط، أن تحب الكمال شيء وأن تكون كاملاً شيء آخر. فهي الآداب، آداب الطعام، آداب الشراب، آداب العيادة، آداب الزيارة، آداب قيادة المركبة، آداب إطلاق البوق. يعني الساعة 2 بالليل وزوجتك بالطابق الرابع وأتيت لتأخذها من بيت أهلها وما بتتنازل تخبرون أو تطرق ببوق المركبة. كان عليه الصلاة والسلام إذا دخل بيته لف ثوبه لئلا يوقظ حفيف ثوبه زوجته، لئلا يوقظ حفيف ثوبه زوجته. هذه الفطرة. الفطرة مشتركة، نحن جميعاً، ولأننا جميعاً مفطورون على الكمال، إذا أخطأنا نشعر بضيق نفسي، هذا جواب الفطرة.
إذا أخطأنا نشعر بضيق. أما الصبغة تكمل باتصالك بالله. المتصل عنده حياء، عنده أدب، عنده رحمة، عنده إنصاف. المتصل، فالكمال إما أن يأتي عن طريق التعليم أو الذكاء أو الاتصال بالله. إذا إنسان بعيد عن الله لكن ذكي جداً حتى ينتزع إعجاب الآخرين ويحقق مصالحه، يكون متأدب بأدب تجاري هدفه تحقيق مصالحه. هذا شيء شائع جداً. بس هذا الإنسان الذي تأدب بأدب تجاري حينما يستفز أو حينما تهدد مصالحه ينقلب كالوحش. مثلاً طفل ببلد أوروبي أشار إلى سيارة فلم تقف له، أقام والده دعوى على الشركة الناقلة وأخذ مبلغ فلكي. لو أنه ما جاء مركبة ثانية فهذا الطفل تشرد ولم يستطع أن يصل إلى بيت أهله. شعوب تموت بأكملها. قتل امرئ في بلدة جريمة لا تغتفر، وقتل شعب مسلم مسألة فيها نظر. يعني 1,000,000 قتيل بالعراق، 1,000,000 معاق، 5 ملايين مشرد، وجاء هذا المجرم لينتزع سناء الناس فتلقى صفعة بالحذاء. يعني المشكلة الإنسان أيام بذكائه ينتزع إعجاب الآخرين، أما حينما تهدد مصالحه، حينما يشعر بالخطر ينقلب إلى وحش كاسر. وكأن الله جل جلاله أراد ألا تنطوي حيل أعداء الله على الأمم. يعني مثلاً قبل 11 من أيلول الغرب حضارة، حقوق الإنسان، تكافؤ الفرص، حق المقاضاة، العولمة، احترام جميع الأديان، يعني قيم ومبادئ، والإنسان مكرم أعظم تكريم. بعد 11 من أيلول انقلب الغرب إلى وحش. فلذلك الله عز وجل متكفل أن الذي يتخلق بذكاء فقط من أجل مصالحه لا بد من أن يكشفه الله عز وجل. ما كان الله ليذر الآية المؤمنين على ما أنتم عليه، أما لو وسعنا معناها لا يرضى الله لأمة أن تهيمن على بقية الأمم بدعوى كاذبة يكشفها على حقيقتها. نعم. فالنقطة الدقيقة بالآداب، في عندنا آداب أساسها التعليم، في آداب أساسها الصبغة الاتصال بالله، في آداب أساسها الذكاء. يعني أيام الإنسان لو سافر لبلاد الغرب يلاقي احترام، دقة في المواعيد، في المعاملات، شيء رائع جداً. بس هذا لا يمنع أن بلاد الغرب تقيم حضارتها على أنقاض الشعوب، تقيم ثراءها على إفقار الشعوب، تقيم عزها على إذلال الشعوب، تقيم حريتها على قهر الشعوب، تقيم حياتها على قتل الشعوب. أبداً، شيء واضح تمام. هذه الأخلاق بتمنى ألا يعتد بها إطلاقاً. ذكاء فقط، ذكاء نابع من مصالح، هذه خارج حساباتنا. أما المؤمن أخلاقه إما أنه تلقاها قبل الصبغة عن طريق التعليم، أو أصبحت جزءاً من طبيعته بعد الاتصال بالله. هي الحقيقة الأولى بالآداب. يعني مثلاً الله عز وجل قال: ما زاغ البصر وما طغى.
أنت فت لبيت ضيف، يعني سمعت حركة، ما بصير. لقيت كتاب تفتحه، لقيت كمبيوتر، ما بصير. هي بدها إذن. ممنوع تفتح كتاب ليس لك، يعني بده إذن. المتصل بالله في عنده ذوق، ذوق جاي من الصبغة. واللي حضر درس علم بالآداب عنده معلومات، عنده تعليمات، لكن الأولى مقبولة، آداب التعلم مقبولة، وآداب الصبغة أرقى شيء. أما المرفوض آداب المصالح. أيها الإخوة، الدليل على أن الآداب الراقية من عند الله: أدبني ربي فأحسن تأديبي. والله أيها الإخوة، يمكن أن تجالس شخص 30 سنة، 30 عام، لا تسمع منه كلمة نابية أبداً، ولا مزاح رخيص. يعني والله في بأقوال النبي شيء مذهل. يعني فتاة ترتدي ثياباً رقيقة، فقال: يا بنيتي، إن هذه الثياب تصف، شوف أي كلمة ثانية محرجة، تصف حجم عظامك. العظم لا يثير الشهوة إطلاقاً، في كلمات أخرى تثير الشهوة. إن هذه الثياب تصف حجم عظامك. صحابية جليلة تشكو زوجها، قالت لسيدنا عمر: إنه صوام قوام. ما انتبه، قال: بارك الله لك بزوجك. قال له: إنها تشكو زوجها، صائم في النهار قائم في الليل، أهملها. شوف الأدب. طيب، امرأة رأتها السيدة عائشة بهذا الوضع المؤلم، فشكت لها زوجها أنه صوام قوام. النبي استدعاه وأمره أن يعطي حق زوجته، أعطاها حقها. في اليوم التالي جاءت إلى السيدة عائشة ناضرة عاطرة، غير ترتيب. قالت: ما الذي حصل؟ قالت: لا أصابنا ما أصاب الناس. ما هذا الأدب؟ تعلم الأدب من القرآن الكريم. فلما تغشاها، ما بتجرح الحياء الكلمة. أو لامستم النساء، تنفهم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. دقق: فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. وراء ذلك جميع الانحرافات الجنسية بهالكلمة. فبيقول لك: لا حياء في الدين. لا والله، الدين كله حياء، وتعلم الحياء من كتاب الله. الدين كله حياء. في دليل ثاني، دليل قوي جدا. قال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. يعني يا محمد، بسبب رحمة استقرت في قلبك عن طريق اتصالك بنا لنت لهم. ولو كنت فظاً غليظ القلب، يعني لو كنت منقطعاً عنا، هذا الانقطاع سبب قسوة في القلب، وهذه القسوة في القلب ترجمت إلى غلظة وفظاظة. لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم. هذا دليل آخر. إن مكارم الأخلاق مخزونة عند الله تعالى، فإذا أحب الله عبداً منحه خلقاً حسناً. هي أخلاق الصبغة، هي الأخلاق الأصيلة، ما بتتأثر لا بمصالح ولا بظروف ولا بعداوات. الأخلاق الأصيلة هذه ما العلاقة لا بالفقر ولا بالغنى ولا قبل الزواج ولا بعد الزواج ولا مع الصحة ولا مع المرض. أخلاق ثابتة. أما إنسان بيكون بالرخاء ماشي حاله، بالشدة ينقلب وحش كاسر. يعني هالكلام بيدفعني أذكر مصطلحين:
في موقف أخلاقي، في إنسان أخلاقي. يعني طبيب راكب مركبته وجد حادث في 3 جرحى والدماء تسيل، والذين حول الجرحى يعرفونه طبيباً. انحرج فاضطر أن يقف وأن يأخذ بعض الجرحى بسيارته. هذا موقف أخلاقي. بس قد يكون الطبيب كان يتمنى ما أحد يعرفه وما يوقف. هي فرق بين أن تقف بدافع إنساني أخلاقي، بدافع التقرب من الله عز وجل، بدافع رحمتك، قد أنقذ هذا المريض، وأن تقف حفاظاً على سمعتك. هذا الفرق بين أخلاق الأذكياء وبين أخلاق الصبغة. أنا ألح على أخلاق الصبغة. بطولتك أن تكون أخلاقياً صبغة، ما بتتأثر لو فعلت خير وقابلوا هذا الخير بالنقد، لا تعبأ، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. فهذا الفرق بين موقف أخلاقي وبين إنسان أخلاقي. يعني أنت عليك سند ب100,000، أنا أديته ماشي الحال، في سند لأنه في محكمة، وصاحب السند إنسان بيخوف وله يعني أساليب عجيبة في استرداد الدين، وبيحجز على محلك وبيدخلك المحكمة. أما واحد أقسم بالله معه 20 مليون ليرة استثمار من إنسان، ما أخذ وصل منه، مات بحادث، أقسم لي بالله لا أحد على وجه الأرض يعلم بهذا المبلغ. 20 مليون ليرة. إنسان حريص جداً، كتومي جداً، وبيخاف، فما أخذ منه وصل. إذا كان الوصل كان عنده بالبيت في مشكلة له ثقة بهالشيء، ما أخذ وصل، مات بحادث. ذهب إلى أهله وقدم لهم هذا المبلغ. متى تكون أميناً بأعلى درجة؟ حينما لا تكون مداناً في الأرض، ما حدا معه دليل عليك. لذلك مثلاً في عندنا غض البصر. غض البصر ما في قانون بالأرض يمنعك أن تنظر أبداً. هذا الأمر ينفرد به الدين. إذا واحد ببيته والغرفة مظلمة والبناء المجاور طلعت الجارة بثياب فاضحة إلى الشرفة، هي لا تراه إطلاقاً لكنه يراها. يعني في بالأرض جهة تضبطه أبداً. فإذا غض بصره هذا دليل خشيته من الله عز وجل. الله عز وجل قال: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. مريضة عن طبيب تشكو من مكان، فاختلس النظر إلى مكان آخر لا تشكو منه. من يعلم هذه النظرة؟ الله عز وجل. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فلذلك أخلاق الصبغة هي أخلاق أصيلة، هي آداب أصيلة، هي أخلاق ترقى بالإنسان إلى أعلى عليين. أخلاق الصبغة. في أخلاق التعليم، وفي أخلاق الذكاء والتجارة. الغرب بارع بهذه الأخلاق. يعني مثلاً أحياناً حقوق الحيوان مقدمة في العالم على حقوق الإنسان. يعني في خبر مزعج أن ما يأكله الكلاب في بعض الدول الأجنبية لا يأكله الشعب الهندي بأكمله، ما يأكله الكلاب من اللحوم. أنا كنت بأمريكا، هناك عملية زرع مفصل للكلب، زرع مفصل، عملية زرع أسنان، سن 250,000 بكلف، زرع سن، زرع مفصل.
هناك أطباء نفسيون للكلاب، وفي مجاعات بإفريقيا شايف الوحشية؟ الآن وقود الطائرات يصنع من الذرة، من فول الصويا. من أجل أن تركب طائرة بوقود نباتي أسعار المواد الغذائية ارتفعت 10 أضعاف. قرأت مقال قبل يومين حول هذا الموضوع، شيء مخيف. قوت الشعوب، قوت الفقراء ارتفع 10 أضعاف. فول الصويا، الذرة، وشعير، وقمح أحيانا. هذا طعام الفقراء، طعام الشعوب، صار وقود طائرات بالبرازيل، بأمريكا، بعدة بلاد، بكندا. نعم. حتى بقصب السكر صار وقود طائرات. ما في رحمة لأنه. أما بيهتموا بحقوق الحيوان. نعم. والإنسان مكرم عند الله عز وجل. بأستراليا تم إعدام 20 مليون رأس غنم قبل أعوام، ودفنت تحت الأرض من أجل الحفاظ على أسعار اللحوم المرتفعة. شعوب تموت من الجوع، مجاعات بإفريقيا. والله يا أخوان، أحياناً الإنسان بيخجل ينتمي للجنس البشري، بيخجل. وحوش البشر، لا في رحمة، ولا في حياء، ولا في خجل، ولا في مبادئ، ولا في قيم، ولا في أخلاق، ولا في وطنية، ولا في قومية، ولا في إنسانية. في وحشية فقط. تحت سمعك وبصرك موت كعقاص الغنم، لا يدري القاتل لما يقتل ولا المقتول فيما قتل. يوميا في 100 قتيل بالعراق. طيب شو السبب؟ ما في سبب. بتاريخ البشرية القاتل يقتل، أما ماشي بالطريق صار في تفجير، مات الإنسان. يوم يذوب قلب المؤمن في جوفه مما يرى ولا يستطيع أن يغير. أيها الإخوة الكرام، أردت بهذه المقدمة أن أوضح لكم أن الإسلام عقيدة، إن صحت صح العمل. أخطر شيء في الإسلام العقيدة. الإسلام عبادات، قوام الدين، عماد الدين. الإسلام معاملات. أما أوسع قسم بهذا الهرم الآداب، موضوع واسع جدا. آداب الزيارة، آداب عيادة المريض، آداب الجلوس، آداب النوم، آداب الطعام. يعني مرة قال لي واحد، يعني شخص عامل دعوة وعامل أكلة تصنع في الشام، لحم مع بندورة، كباب هندي. واحد مع ابنه، الابن عم يأكل بس اللحم فقط، حاف، روح نص صينية لحاله، والأب مو منتبه. هيك علمته ابنك؟ أقسم بالله قال لي كنت أتمزق، ما بقى في أكل للحاضرين. حاف، واحدة، الثانية، الثالثة، الرابعة، صوفي هندي ما عاد في كباب. وين الأدب؟ والله أيام طفل بتلاقيه تعطيه هيك قطعة حلويات ما بيرضى ياخذها، عنده عفة، وراءه في أسرة. علمه الأدب، ما يقبل. كل مما يليك، سمي الله، وكل بيمينك وكل مما يليك. في عندي قصص عن سوء أدب الصغار بالأكل، ما بينتبه، بده يأكل كما يحلو له. بيكون يعني أهله وضعهم المادي ميسور، بس الآن ببيت في دعوة، في وليمة، في عدد محدود، في أكل محدود، ما بينتبه. أنا بتمنى الأب يكون يقظ جدا إذا كان معه ابنه. وين جلس؟ مرة كنا بمكان، غرفة الضيوف مجللة بقماش أبيض ناصع كالثلج. ابن أحد الضيوف كان بالطريق وماشي بالوحل، وصعد إلى الكنبة بحذائه على الأب، والأب مرتاح. وين الأدب؟ الابن الراقي وراءه أب راقي، أم راقية. تربية الأولاد
بطولة. أيها الإخوة، نحن هذا الدرس في الأساس لأدب الطعام، لكن لا بد من حديث دقيق وتمهيدي عن موضوع الآداب وعلاقتها بالتعليم وعلاقتها بالصبغة وعلاقتها بالذكاء. في آداب الآن، آداب الغرب، آداب الذكاء، أما حينما تنقطع المصالح يصبح الغرب متوحشاً، هذه خارج كل حساباتنا. أما آداب الصبغة هي أرقى الآداب. آداب التعليم لا بد منها، يعني بيمشي أيام الابن أمام أبوه، امشي وراءه، لا تجلس قبله، لا تناديه باسمه. يعني والله مرة فتنا نشوف بيت طفل يعني عمره شي 10 سنوات مضجع ورجل فوق رجل عم يتابع مسلسل، فات أبوه والضيوف ما تحرك. يعني بيروا أنه سيدنا أبو حنيفة النعمان رحمه الله تعالى كان في معه آلام برجله فمد رجله، طبعاً معذور ما في عليه إشكال إطلاقاً، المعذور. أما النبي الكريم ما رؤي ماداً رجليه قط إطلاقاً، أما يعني هو معذور. فدخل إنسان هيك طويل القامة عريض المنكبين يرتدي عمامة، شغلة كبيرة، فاستحيا أبو حنيفة ورفع رجله إكراماً له. فالدرس كان عن صلاة الفجر، درس طويل يعني. فلما انتهى الدرس قام سأله العالم الجليل، قال له: كيف نصلي الصبح إذا طلعت الشمس قبل الفجر؟ قال له: عندئذ يمد أبو حنيفة رجله. يعني سؤال غير مدروس، سؤال محرج، سؤال وقح، سؤال في جهل كبير، وأيام جلسة غير لائقة. مرة حدثني أخ اللي كان بجامع، واحد جالس على الحائط مرتاح ما في مشكلة، ما في إلا يزيح هيك لتحت شوي، يزيح بعدين صار مضطجع. درس علم سطح، بعدين أريح لأحد، بعدين نام. في آداب المساجد، آداب البيوت، آداب الجلوس، آداب اللباس. بعض الأسر سامحهم الله بتلاقي الشاب بالألبسة الداخلية أمام أخواته البنات، والبنت بثياب نوم شفافة قدام أخوها. لا، هذا شيء لا يجوز إطلاقاً. لذلك الآداب جزء من الإسلام كبير جداً. يعني شوف الطفل المؤدب واضح من كلامه، من أدبه، من استئذانه، ما بيدخل رأساً، ما بيستخدم شيء من دون إذن. فأرجو الله سبحانه وتعالى أن نبدأ في الدرس القادم الحديث عن آداب الطعام، لأن الطعام نشاط يومي، 3 وجبات كل يوم فيه. فإذا في اهتمام، أكل مما يليه، أكل بيمينه، سمى الله، حمد الله، معنى البسملة، كيف يخلي لأخوه طعام، كيف يختار الفاكهة الأقل. في أيام تنازع بين الصغار على أخذ الفاكهة الأكبر، لا بالعكس، نعمل تنازع على المؤاسرة. في موضوعات لطيفة جدا إن شاء الله في الدرس القادم نتحدث عنها، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.